السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون اخباركم؟ طبعا بعرف اني سحبت على القناة كثير، ولكن طبعا صارت امتحانات وعطلت المدرسة وسكرت المدرسة، انه هيك اشياء، ويعني بتعرفوا انه قدمنا امتحانات صراحة، واشتغل الامتحان بدها كثير تعب ومن جد وجد، والحمد لله نجحنا بالامتحانات وطلعت النتيجة كويسة ما شاء الله. وطبعا اليوم مقطعنا للفيديو افضل shader ل Minecraft الجوال. طبعا هون مثل ما انكم شايفين الشجرة او مثلا العشب اللي بيكون على الارض في Minecraft، بتلاحظوا انه بتحرك. يعني هون مثلا شوفوا شلون بتحرك، شفتوا شلون؟ في كمان الورود. وهسه بنفرجيكم طبعا المي، بس عم احاول اشوف وين المي، هون الاشجار. طبعا هسه بنشوف وين في مي. تو شفت قبل شوي في مي، هسه بعرض عليكم لان والله ال mod وال shader خرافي. وان شاء الله بحاول بالفيديو الجاي كتبولي شو بتريدوا، مثلا شادرات او مودات جديدة، كله موجود عندي، بنزلكم اياه وبعرض لكم طريقته. طبعا اذا حابب تنزل ال shader رابطه موجود بالوصف، MediaFire.